ايه؟ وش انا ماني طايقتها، ماني طايقتها، حاجة والله هلكت غسيل، لسه كل شوي والثانية بتشلع، حرام عليك ارحمني، ما بكفي المي بالقطارة ودواء الغسيل بالقطارة والغسالة منزوعة. خلص وحياة عينك هانت، بكره رح اربح بطولة الجمهورية بالوزن الريشة واشتري لك احلى غسالة اوتوماتيك. شي بضحك على الوعد يا كمون، قد ايه صار لك واعدني 3 بطولات ما ربحت ولا جولة، لك انا مو زعلانة على حالي، زعلانة عليك. ليش مو الحق عليكي؟ مو انت عم تطعميني اكل كله دهون، شلون بدي انافس بوزن الريشة؟ هلا هذا اللي طلع معك؟ لكن شو بيطلع معي؟ اي خلص خلص روح من وشي. ايه رايح من وشي، انت روحي. على قلبك. الله! جاري يا جاري، جاري يا جاري، جاري يا جاري. شلونك جار؟ الحمد لله الحمد لله جار، الله يطول عمرك. الله لك جار يستر عرضك، يعني انا كم مرة قلت لكم انه بس تتدربوا لك جار، يعني سكوا الباب والله دوختونا مشان النبي جار. ولك شوب يا جار، شوب شو نساوي؟ بعدين هانت هانت خلص كلها كم يوم بتصير البطولة، رح شارك انا بوزن الريشة، انت بس ادعي الله يوفقك لك جار، حسبت لي روح لبطولة جاي من بطولة، الله يستر حريماتك وتيجي اكل قتله دايخ وعيونك مبجبجة وطالع الطشي، لا بوزن الدبابة زبطان ولا بوزن البرغشة زبطان، خلصنا بقى كرمال النبي بقى، خلصنا القصة، والله دوختوا الحارة لك جار. لكن هيك عملوا فيني، كسروا مقاديفي انتوا على الحارة، حرام واحد يوقف معي ما؟ ليكون نسيم حميد وين صار؟ مين هذا نسيم حميد دخلك؟ جار هذا ملاكم اصله يمني. ايوه بس هلا هو بريطانيا. إيه؟ شارك بوزن الريشة. إيه؟ واخذ بطولة العالم. والله عم يلعب بملايين دولارات لعب هلا. ايوه إيه، روح لعنده دخيلك وخلص، الله يسعدك، روح لعنده. إيه رايح. إيه روح. رايح جار، رايح جاري. لا تاخذيني مشان الله فهميه، بس عم بحاول عم مثله هيك، هي شلون بيهرب هو، بيهرب عم اجت فيكي. بس ليك شو بساوي؟ ليكي ليكي ليك بضل عامل هيك، بعدين بس انا هي هي شلون بيعملها هو؟ لفها لف، هي انا ما عم تزبط، في شي هون بطق عندي، بس هو بيكون هيك. ليك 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 شلون ولا عم شلون؟ خلصنا بقى، شيلوا لهالفيلم، صرنا شايفينه 100 مرة. لك فهمية؟ لاحظتي هالزلمة شو خطير؟ ما بيحمي وشه، ما بيعمل هيك مثل الملاكمين كلهم، تلاقيه دايما فارد هيك. وانت كمان ما بتحمي وشك؟ لك ما انا بدي اعمل مثله، شو بدي اعمل وشي؟ هي دائما اصلا انا بحارب مثل سي حميد لانه لورا هيك وبهرب، بهرب من الضربة وبناوله اياها. هلا شو الفائدة؟ الواحد ما يحمي وشه ويرجع مدمى ومورم؟ بالله العظيم ما كل العالم بتتدمى، في ملاكم ما بياكل بوكس؟ شو يعني نازل من السما؟ انا اجباري بدي اكل لي بوكس من هون، بوكس من هون، ضربه من هون، انجرح هيك انجرح هيك، طبيعي. ايه بس شو الفائدة؟ المهم انك تحمي وشك، مو المهم انك بس تقلد وسيم مدري شو. لا الافضل هي طريقه نسيم حميد، ضل واحد فلتان، جزعة فلتان وايديه فلتانين ورجليه فلتانين، المناوره تصير بالجزع وبالرجلين. ربحان الزلمة 35 مباراة بهي الطريقة، بدي استخدمها نفسها، وانت خليكي بالفاصوليا احسن لك. اخ يا خوفي، يا خوفي يصير معك ارتجاج مخ من ورا هالبكوسه. ليش انا لو ما معي ارتجاج دماغ كنت تزوجتك؟ ايه روح عني، روح. مزح مزح. فهميه فهميه. شو رايك تروحي تحضري معي مباراة؟ بتشجعيني على النهائيات، بقوى بجوز اربح وجيب لك الغسالة الاوتوماتيك. خلصنا سنان بلا قلة عقل، ماني مستعدة اروح شوف جوزي عم ياكل قتلة، بعدين والله ماني قدرانة، ايدي كثير كثير عم توجعني من عك الغسيل. خلص روح عني، بدي اروح اسوي طبخة. هلا هيك ما بتروحي معي؟ لك انا دائما كسري مقاديفي، دائما. رجينا. ولك حاجة تعيط، حاجة تعيط، بدي أعرف أطبخ. فوتي اطبخي، فوتي. ليه جار؟ روق، صلي على النبي، صلي. يا رب. روق جار، ذبحتني، الله يستر عرضك. شلونك جار؟ أهلين. عندك بصل؟ عندي بصل. ادينا 5 كيلو. شو شايفني خطرجي؟ طب راسي. مدبر لك راسي، بس قوم عندي قناة ان شاء الله. شو بدك قلت لي؟ راسي بصل جار. دقيقة نجيب له بصل دقيقة. يلا على راسي. على عيونك العمى، شو هالعلقة هي؟ ترك الدنيا جار. شو هالمجنون هاد؟ السلام عليكم ابو رباح. اهلين سند، شرف شرف، فوت سند. لا الله يخليك مستعجل، حط لي ب 15 ليرة فلافل اتسلى فيهم على الطريق. تقرا عينك لوين يا موين؟ والله اليوم عندي بطولة الجمهورية بالملاكمة، ادعي لنا بركي الله يوفقنا. يخرب بيت قلبك، ملينا من كل ما دعيناك، بعدين كسر حالك بشي مباراة، إذا ما لك قد المباراة ليش عم تناكي؟ لا قد وقدود أنا، وبكره بنشوف. اعطيني فلافل هلا، اعطيني اياهم. هلا بعدين عنده بطولة، بياكل فلافل، بياكل لحمة، بياكل شاش، شو بلا؟ لا تعطيني خلصني. اوه والله ابطال والله، شو بنا سنة؟ والله بعرفك إيه. مصاري معك الله، ما تاكل لحمة، على فلافل فلافل، ولي على قلبك شو كحتة، وخذ هي اثنين لأنه عندك بطولة على حسابي يا دوب. يخرب بيت قلبك شو بتلعي. بطولة. هلا بتشوفي شلون بدي اهري لك ياه، مشان تعرفي بس انه جوزك هو الوحيد اللي بيستحق بطولة الجمهورية بوزن الريشة. حبيبي سند دخيل عينك، شوي شوي عليه، اخطي يمكن يكون عنده اولاد، بعدين نحن ما بدنا من كل هالشغلة غير الغسالة الاوتوماتيك. هلا انت جاي مشان تشجعيني ولا جاي مشان الغسالة؟ بدك الصراحة؟ بعرف، قولي انه مشان الغسالة. ايه مشان الغسالة، والله هلكتني ايدي، يعني هذا التهاب الاربطة ما عم يفارقني من كثر عك الغسيل. طيب ارحمني حرام، قد ايه صار لي صابرة بدي غسالة. لك خلصنا بقى، جاي لهون تنقي فوق راسي، خلينا نعرف نلعب هلا. حاضر حاضر. بوكس. stop. بوكس. stop. برافو عليك، لك ما خليته يطولك. شفتي؟ لسه ما عملت شيء. هلا عم تعبه انا مشان دوخه، بعدين بدي اخلعه بوكس قصر عصار جيبه مناط الارض. الله يرضى عليك يا سند، لا تأذيه، لا تضره، نحن ما بدنا الا الغسالة الاوتوماتيك مثل ما قلت لك. خلاص انت ولا يهمك، كل همك بس غسالة اوتوماتيك، ما همك البطولة. لكان ليه لكان؟ لك يا سند، قوم قوم، لك قوم احمي راسك، بلانا نسيم حميد انساني يا. المهم الغسالة، شو الغسالة؟ يلا تحت على قلك، لا دفشك دفشك، روح. لك مو قلت لك، مو قلت لك احمي وشك؟ لك شلون بدي احميه؟ انا بعرف بلعب هيك بهي الطريقة، وهو بعدين دشر مثل السيرفيس، ما شفتيه؟ ايه تشور بسيرفيسك انت الثاني. قلت لك ما بعرف، ما بعرف غير هيك انا. بدي الغسالة، شو؟ بدي الغسالة سند. سلام. تعال تعال سند. ملاكم محترف ومتفرغ وساكن بدف الشوك يا حبيبي. جامعة برامكة. لك هذا هو البطيخ صالح؟ لا هذا هو البطيخ صالح. بعد شوفي لي اياه. ايه بعد كثير راح. يعني ما عاد يسمع؟ لا لا ما عاد يسمع اصلا، ضجة كثير. ولك الله يلعنك يا واطي يا كلب، ولك يا جبان عم تستعوي هون؟ كنت فرجيني حالك هنيك محل بيت ملاكمة. سند خلص. ولك إذا رجال رجع. خلص سند. الله يلعن الجبان وعيشته. ايه والله لك الله يلعن الجبان وعيشته. امشي لقلي. امشي. لك وين رحت؟ تعا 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 من هون، خذ امسك الشنطة. ليش فلتيني لحالي؟ هاي لا تاخذني. ما عاد اقدر انا، ويلي ايدي، ويلي انت، ويلي. كأنه مو على البيت اخذتينا. لك خلص امشي امشي، امنتوا بالله على هالنهار. الله يمرق هالنهار بقى على خير. لك خير خير خير. نسيم حميد شو خسرت البطولة؟ طبعا بدي اخسر البطولة، لكن من ورا السماء تبعك بالفلافل. انا قال لك لا تكتر سماء وانت بتكتر وبتغرق لي اياهم. هلا من ورا السماء تبعي خسرت البطولة؟ مش هي الخلطة، خذ غيرها. آمنا وصدقنا انت مورم لانك خسرت البطولة. فهمية خانم ليش مدمعة؟ انا ما لا مو من شيء، من كثر المعجبين اللي كفتوا يهنوا جوزي بهالبطولة الرائعة. عم تمسخري علي كمان قدام العالم؟ لك ما عم بتمسخر عليك، ما عم بتمسخر عليك، لك ما عم بتمسخر على عليك. كل يوم هون حسابك بعدين امشي. يلا والله امشي. العظيم يا فهمية علينا ان شاء الله. اخ عيني. وين رايح؟ لك من هون، لك من هون، من هون، من هون، من هون، ولي علينا ان شاء الله. يا ابوكي مو اصلا تركتيني هيك؟ لا هي انا اصلا اتركها. والله انه.